الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ويقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: من أراد الدنيا فعليه بالقرآن، ومن أراد الآخرة فعليه بالقرآن، ومن أرادهما معا فعليه بالقرآن. عود طيب مبارك إلى ساحة القرآن الكريم، وذلكم العلم القرآني فضيلة القارئ الشيخ محمد هاني حنفي، والمقيم بسندوة مركز الخنقة بمحافظة القليوبية. فليتفضل منا مشكورا من الله مأجورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم من الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم من الحسنى أولئك عنها لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر
لا يسمعون حسيسها لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة يومكم لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم صدق الله العظيم. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا يوم نطوي السماء
كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا وعدا علينا وعدا علينا إنا كنا فاعلين ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا
في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. فهل أنتم مسلمون؟ صدق الله العظيم. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرى. فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. ولما سمع الوليد بن المغيرة القرآن من رسول الله صلى الله عليه وسلم أرق للقرآن فقال قولته الشهيرة: إن له لحلاوة وإن عليه لطلاوة وإن أعلاه لمثمر وإن أسفله لمغدق وإنه يعلو ولا يعلى. ما في الحياة بقاء، ما في الحياة ثبوت. نبني البيوت وحتما تنهار تلك البيوت، تموت كل البرايا فسبحان من لا يموت. وهكذا إخوتنا إخوة الإيمان والإسلام عشنا في رحاب القرآن الكريم وآيات بينات من الضياء والنور. وهذه التلاوة القرآنية العطرة والتي تلاها على مسامع حضراتكم علم التلاوة بمصر والعالم الإسلامي وفخر قراء محافظة القليوبية، ذلكم العلم القرآني ألا وهو فضيلة القارئ الشيخ محمد هاني حنفي القارئ والمقيم بسندوة مركز الخنقة بمحافظة القليوبية. أيها السادة، تتقدم عائلة مطر بخالص الشكر والتقدير والعرفان لكل من حضر وقدم وجه العزاء
عنهم الحاج سعيد مطر والأستاذ عماد مطر وفضيلة الدكتور عمرو مطر وفضيلة الدكتور هيثم مطر. نقلنا لكم هذه الليلة على أحدث فن الصوت والإضاءة والفراشة الحديثة لصاحبها أولاد صوت الحاج موسى والمقيمين بكفر الشرفة. أما الخدمات الفندقية المتنقلة إدارة المتر محمد إسماعيل والمقيم بالتل الكبير بمحافظة الإسماعيلية. أما مصورنا الليلة مهندس محمد طارق والمقيم بكفر جبيل بمحافظة القليوبية. أيها السادة، إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.